تاعي. Les gens يخرجوا، الخدامين اللي معايا يخرجوا يروحوا يفطروا ويروحوا يشربوا un thé و un café، انا شاركنا فيه. واحد يدير la déco تاع la table، واحد يوقف مع الزباين كي يجوا، واحد ي l'encaisse، واحد يوري للناس اللي تما اللي يجوا يفهمهم qu'est-ce qu'on a utilisé comme pierre, qu'est-ce qu'on a utilisé comme Donc la commande جات par le biais de WhatsApp ولا Viber.